الجلسة اللي فاتت توقفنا كده عند الجانب الثاني من الجوانب اللي هتبين لنا هي ايه سبب الاعراض اللي بنشوفها على بتوع ممارسات ملل شرق اسيا دي، بداية كده من الشعور بالراحة والاسترخاء حتى وصولهم للاعراض يعني الكتير والخطيرة اللي بتحصل بعدها واللي ذكرناها في الجلسة اللي فاتت. اليوم هنكمل باقي الجوانب دي، ومنها في الجلسة دي هنفسر هو ايه سبب الاعراض دي كلها كده بالظبط، وهل هي بتحصل بسبب جن يعني ولا كيانات روحانية ولا اتصال طاقي مثلا ولا ايه بالظبط. فعشان كده انا مستعجل شوية النهاردة لان الجلسة دي مهمة جدا. يلا بينا. اهلا بيكم في الجلسه ال50. نكمل اللي بدأناه في الجلسه اللي فاتت واللي وقفنا فيها عند الجوانب اللي بتقربنا كده من تفسير الاعراض اللي بتشوفوها دي على ممارسي ممارسات ملل شرق اسيا. ووقفنا عند الجانب الثاني وهو البراناياما وتاثيرها على الجهاز العصبي، وشرحنا كمان 3 صور خطيره قوي للبراناياما دي. فخلونا ندخل كده على الجانب الثالث اللي يقربنا اكتر واكتر من فهم الاعراض المدعاة دي عنده، يعني بتكون بسبب ايه بالظبط. الجانب الثالث بقى لطريق ممارس فلسفات ملل شرق اسيا دي هو النظام الغذائي. كل ممارسات الملل دي بتتفق على التقلل من الطعام والشراب، وطبعا الصيام الطويل نوعا ما عن الاكل لدرجات يعني مخيفة احيانا، بل الصوم الدائم عن نوعيات معينة من الأكل زي اللحوم مثلا. وشفنا إن في مذاهب وملل في شرق آسيا هناك بتتبنى الفكر ده، وإزاي أصبح له جمعيات حديثة كمان تنادي بيه في هذه الأيام يعني. فالصوم والتقلل عن الطعام ده شيء أساسي في ممارسات هذه الملل. وذكرنا في البوذية قد إيه إن بوذا سيدارتا جوتاما نفسه كان هيموت بسبب اتباعه للنهج الهندوسي في التقلل عن الطعام والشراب ده، وإنه بقى حرفيا كده جلد على عظم، لحد ما رفض هذه الطريقة الكلاسيكية وتبنى طريقة التقلل عن الطعام والشراب، ولكن بشكل يعني أخف شوية، اعتمد فيها أكتر شوية على النباتات، يعني أصبح نباتي هو كمان. الشاهد التقلل ده عن الأكل والشرب يعني والصيام الطويل أحد الجوانب الأساسية في ممارستك لليوجا بأنواعها طبعا، وبالخصوص مع الكونداليني يوجا. ومبين من أجسام الجوروهات والكهنة ودراويش الهندوسية قد إيه يعني هم ما بياكلوش. ولو سألت أي طبيب عن التقلل في الأكل والشرب بالشكل المخيف بتاعهم ده هيقول لك نظام ده تدريجيا كده هيدخلك في حالة من عدم التركيز واللاوعي، ودي نقطة غاية في الأهمية وسبق واتكلمنا عنها في أول جلسة لو تفتكروا، يعني في أول جلسة كده بدأنا بيها مشوارنا معاكم على اليوتيوب. ولكن خليني أكمل الجوانب دي وهتفهم أنت الخلاصة كده مرة واحدة مع بعض يعني أحسن. الجانب الرابع ده بقى الحديث عنه مهمل شويتين، ولكنه واقع في كورسات اليوجا بالخصوص التي تدرس بالغرب، وهو تعاطي المواد المخدرة واللي بيسموها بالعقاقير الروحية. يعني حتى المخدرات غيروا اسمها عشان يقنن استخدامها لك انت وهي، زي مثلا عقاقير السايكوديليكس والسايكو اكتيف، ودي طبعا نوعيات من العقاقير مخدرة بس ليها تأثير عقلي ونفسي. يعني من الاخر، عارف برشام الصراصير زي ما بيقولوا عنه في مصر يعني، ولا برشامة فيلم الفيل الازرق اللي هي DMT، او زي ما بيسموها بره بجزيء الاله The God Molecule. يعني الحبة دي كأنها حتة من الإله والعياذ بالله. فأي نوع مواد هلوسة من الآخر يعني كده زي الإكستاسي أو MDMA أو LSD أو الشابو اللي هو الكريستال ماس أو المايو DMT5 مخدر الضفادع، وكمان الكوكايين بأنواعه زي الكراك الصخري أو البودر، والويد ما ننساهوش أكيد، أو القنب. وبالمناسبة القنب أو الويد ده مصدره الهند نفسها، حتى اسمه القنب الهندي.
take a look at why Lord Shiva is portrayed as smoking weed and drinking alcohol. In fact, we have a temple called Kal Bhairav Temple in which Lord Shiva is fed alcohol every day. There is a mouth carved in the lingam and alcohol is poured through it as a ritual. Every year on Shivaratri, which is the night dedicated to Shiva, his devotees smoke weed before praying to him. Why is Lord Shiva depicted as an alcohol drinker and a smoker of marijuana? Today, marijuana is thought of as a drug, but it was considered a sacred medicinal plant in India. Ancient Indian tradition recommends using marijuana once a year to maintain good mental and physical health. This is why weed is smoked in India and Nepal by devotees on the night dedicated to Shiva. Why is the Hindu god Lord Shiva and his followers associated with getting high? Not many people associate Hinduism with being a shamanic religion, but it's deeply rooted in shamanism. It's deeply rooted in utilizing plants to enhance meditation, and it's deeply rooted in the idea that there is more than one state of consciousness, that there is higher levels of awareness that can be obtained through yoga, through meditation, and through utilizing the resources that this planet has given us. There's an old Hindu story about this poison coming from the depths of the cosmic ocean, and it was killing everything in the whole universe. All the planets, all the demigods, everything was dying. Shiva was the only one that could consume this poison without being affected. He was just back to meditating like nothing happened. And in fact, it enhanced his meditation and made him stronger. And today, yogis replicate this as a spiritual practice. Weed's not the only thing they know about. عشان بس يعني توصلوا معايا الخيوط ببعض. وطبعا هنا انا اقصد بالويد الحشيش والماريجوانا، يعني الحشيش المصنوع من المادة الصمغية للقنب دي، والماريجوانا اللي هي اوراق القنب نفسها. واكيد طبعا نبتة ما ننساهاش اللي هي الايواسكا. الايواسكا دي زي ما بيسموها نبتة الآلهة أو النبتة الروحية المقدسة، زي ما بيقولوا عنها شمانات أمريكا اللاتينية وغابات الأمازون هناك. وبالمناسبة كمان هتسمعوا بتوع الطاقة واليوجا بينصحوا عند تناول هذه النبتة بالخصوص أن يكون تناولها تحت إشراف شامان من شمانات أمريكا اللاتينية. واخد بالك؟ عشان قال إيه؟ يعني الشامان ده هو الشخص الوحيد اللي يقدر يحميك من هجوم الكائنات الأثيرية اللي هتشوفها لما تتعاطى بقى المخدر ده، قصدي النبتة الروحية دي. انت مش مصدقني صح؟ طيب اسمع كده بنفسك. نقول عن التحذيرات أنه حتى إذا حصلت على الأيواسكا أن لا تقوم بشربه وحدك. إياك، يجب أن يكون المكان محمي، والذي يستطيع أن يحمي المكان بطريقة معينة هو شاماني معتمد، إن كان في البرازيل أو كوستاريكا أو أي دول أخرى. يعني مثلا هذا الفندق يدعى ريثميا، من برنامجه هو تجربة الأيواسكا ل4 مرات. تم إنشاء هذا الفندق من أعظم الناس متخصصة برفع الوعي، وموجود هذا الفندق في كوستاريكا. وكما قلت الأيواسكا يتم شربه أو تجربته 4 مرات، ويكون تحت إشراف الشاماني يدعى تايتا. هذا الشماني معتمد يستطيع أن يحمي المكان بطريقة معينة، لا يسمح لأي كائنات أثرية سلبية بالاقتراب منك. لذا كثير من الناس الذين قاموا بشرب الأيواسكا وحدهم أو مع بعضهم ولم يكن الشماني موجودا قد تأثروا بشكل كبير وانضرت صحتهم. لذلك الرجاء، هذا أكبر تحذير، لأن الشماني لديه قدرة روحية عظيمة يستطيع حمايتك، حيث يقوم بتجميعهم جميعا مكان واحد، ويقوم بطقوس معينة ويخلق حقل طاقي يحمي جميع الموجودين. بعد ذلك يتم الشرب ويكون هو مشرفا. سمعت؟ ولاحظ في فنادق كمان كتير ضمن برامجها اليومية اليوجا وتعاطي النباتات الروحية دي، وبإشراف شاماني كمان. انت عارف يعني ايه شامان دي؟ يعني ده كاهن او وسيط روحي لإحدى هذه الملل. اسمع بقى، اما كاهن للأرواحية الإحيائية الأنيميزم، والأنيميزم دي جاية من أنيما وتعني الروح باللاتينية، ودول من يعبدون الروح في كل شيء، يعتقدون انها في كل شيء كده حرفيا، حتى بالجمادات والصخور والظواهر الطبيعية زي البرق والمطر والرعد وغيره يعني. وعلى فكرة ديانة الشينتو في اليابان وبعض المذاهب الهندوسية في الهند بيعتبروها المتخصصين انهم من الديانات الأرواحية. واخد بالك؟ يعني كل الباطل كده بينفذ على بعضه. والشمان برضو كاهن للعقائد التوطمية، ودول من يعبدون الطواطم أو المجسمات الخرافية، بعض آلهتهم من الطيور والحيوانات الخرافية برضو. واخد بالك انت؟ وأخيرا الشمان ده ممكن يكون كاهن للديانات الدكاكيرية أو البدية أو الفيتشية، ودول بقى بيصنعوا فيتش أو وثن ويعتقدون إنه له قدرة بيؤثر بها على الآخرين وبعدة صور كمان.
وكل ممارسات الشمانات دول كلها يعني بتكون عبارة عن تعاطي للمخدرات، النباتات المقدسة دي زي ما بيقولوا عنها، ونفخها كده كمان في مرضاهم، وممارسة كده بعض الرقصات والطبول الخاصة بكل وثن يلجأوا له من دون الله يعني. ولو قعدنا نتكلم عن الشامانية بكل ملالها مش هنخلص من كمية الكفر والإيمان بغير الله فيها. تمام. فانتم متخيلين ان حتى عباد الاوثان دول الايام دي بيقدم ايمانهم لكم على انه مدرسة طاقية او روحية نستفيد منها؟ لا، وكمان من خلال المخدرات اللي بيتعاطوها اثناء طقوسهم الوثنيه دي زي الايواسكا. وهم في الحقيقه ناس يعني شربت شويه مخدرات وشافت هلاوس سمعيه وبصريه وبداوا يشكلون ملل وعقائد عليها للناس المساكين هناك. متخيلين قدر البلاء اللي الناس دي فيه؟ طيب، وما ننساش برضو ان في كورسات يوجا تفضل المشروبات الروحيه بزعمهم، يعني اي نوع كحوليات. اظن الان عرفتوا مين ورا التسميات دي، مشروبات روحيه، عقاقير روحيه، كل عائله روحيه دي. يعني انا مش محتاج اقول الان، صح؟ الملاحظ في الجانب ده اعتماد كبير على غياب العقل والهلاوس السمعيه البصريه في ممارسات اليوجا عموما والكونداليني بالخصوص، وده زي ما عرفنا من خلال المخدرات يعني بانواعها. الاعجب بقى واللي يؤكد تاريخ تعاطي المخدرات دي كجزء مهم في ممارستهم الدينيه دي هو الخلاف اللي دار بين اتباع البوذيه على موت بوذا سيدارتا جوتاما نفسه. فمنهم اللي قال انه ده مات بسبب طبق اتقدم له فيه بعض من لحم الخنزير، ومنهم اللي قال لا، سيدارتا جوتاما ما كانش بياكل لحوم اصلا، كان راجل نباتي يعني. وده الشاهد بتاعنا هنا لما قالوا انه كان دايما بيتناول نوع معين من انواع الفطر، عيش الغراب، المشروم يعني، واللي هو امانيت الذباب. ايوه ده، او امانيتا موسكاريا اللي بنشوفه دايما كده في افلام الكرتون. شكله جميل صح؟ انما هو حقيقة مصنف من النباتات التي تسبب الهلوسة، وانه نوع سام كمان، ولكن حوادث الوفاة بسبب اكله يعني قليلة شوية. فكانت واحدة منهم كده من نصيب سيدارتا جوتاما ده، فتوفى بسبب اكله للفطر ده. فخدت بالك انت، بوذا نفسه كان بياكل النوع ده ليه؟ طيب لانه اكيد بيسبب الهلوسه السمعيه والبصريه اللي بتعمل له دماغ يعني، واللي بالتالي بتدخله في حاله من النشوه. واخد بالك انت؟ الحاله دي هي اللي بتدخله النيرفانا بتاعته اصلا. لا، وكمان انتوا تعرفوا ان سكان سيبيريا بيعتبروا النوع ده من النباتات او من عيش الغراب طبعا انه نبته مقدسه، وبيستعملوها كشراب مسكر كمان. متخيلين؟ اظن الان ابتدت تنور الرؤيه وتوضح كده شويه شويه. طيب نروح لجانب خامس. الجانب ده اتكلمنا عليه قبل كده من ناحية الشرك الإيماني اللي فيه. الآن بنتكلم عنه من ناحية التأثير البدني أو العضوي أو الفسيولوجي الوظيفي. الجانب ده مهم جدا، وهو المانترا والجمل المغناة في هذه الممارسات، ودي طبعا كتير قوي. وزي ما عرفنا قبل كده إن مش مشكلة الجملة اللي هتقولها هي إيه لو كنت يعني من ملل تانية غير الهندوسية وملل شرق آسيا، إنما المهم هو إنك تقولها بطريقتهم وبتوقيتاتهم في المواضع اللي هم يختاروها لك. واخد بالك؟ الفكرة هي مدد صوتية أو نبرات صوتية معينة وبطريقة معينة وفي قالب كمان معين. وطبعا أنا بقصد بالقالب ده هنا الوضعية الجسدية وطريقة التنفس والهدف الذي يمثله الإيمان الداخلي. لاحظ كمان المد الصوتي أو التغني بجمل معينة ده يسبب مجموعة حركات ولو بسيطة لعضلات الوجه وأعصاب الرأس والرقبة، وطبعا حبس الجسم كله في القالب ده مع تكرار جملة معينة بعدد معين أو بمدد معينة، مع وجود السكون الحركي والسكون الذهني أو التفريغ الذهني ده
كده التام، وما يتحركش فيك الا فقط المناطق المسؤوله عن الصوت، يعني في المنطقه دي في جسمك، واصدار اصوات كمان بنبرات بمدد معينه وطرق معينه، هو في الحقيقه نوع من انواع برمجه الدماغ على شيء ما. طيب برمجه الدماغ دي بتكون في صالح خلاياك العصبيه، ولا ده نوع محفز لان تتصرف الخلايا دي على نحو يعني غير معتاد؟ أكيد هتكون كجانب محفز يخليها تعمل بطريقة غير اعتيادية، وهتتأكد من ده لما نكمل كمان باقي الجوانب دي. ركز معايا. أنا مش عارف وصلنا للجانب الكام، ولكن في جانب كمان وهو الوضعيات الجسدية والمدد الطويلة على هذه الوضعيات. أولا كده الوضعيات العجيبة دي والثبات عليها لفترات طويلة كده، ده بيغير من حركة سير الدورة الدموية داخل جسم الممارس. يعني مثلا أنت لما تقعد على رجلك كده بوضع معين ل5 دقايق بس، إيه اللي بيحصل؟ بتلاقي رجلك نملت، صح؟ يعني عايز أقول إن الفكرة مبنية على إحداث الألم في أطراف ومواضع في الجسم بسبب الجلوس لمدة طويلة بالوضعيات العجيبة في الجلوس دي. وفكرة إحداث الألم بطريقة غير مباشرة كده بتجعل من جهازك العصبي يرسل إشارات سريعة للمخ إن بعض أعضائك دي تشعر بالألم. المخ يبدأ بقى يفرز مادة الاندورفين عشان يخفف من سطوة الألم دي عليك. يعني الراجل حنين أهو. والحقيقة الهرمون ده هو محفز رئيسي لإفراز هرمون تاني، هرمون السعادة اللي هو الدوبامين. يعني من الآخر شعورك بالراحة بعد الممارسة دي ما هو إلا نوع من التسلسل الطبيعي الوظيفي لعمل هرموناتك على الوضع اللي الجسم فهمه انه مسبب للألم، واخد بالك؟ وده التصرف الطبيعي زي ما قلت للدماغ مع مثل هذه الوضعيات. فهمتوا الآن؟ أنا بقى أدعي شيء تاني كمان، ويمكن يكون أول مرة بتسمعوه، عشان كده أحب هنا أوجه رسالة للأطباء المختصين في مجال طب المخ والأعصاب، وكمان الأطباء النفسيين بالبحث في المضمون اللي أنا هتكلم فيه الآن ده. فركزوا كده معايا وركبوا لمباتكم دي. تمام. من خلال بحث متواضع في الجزء الصغير ده من طب المخ والأعصاب، فهمت إن الدماغ بيشتغل ببساطة من خلال إرسال واستقبال إشارات أو نبضات كهربية من الجسم إلى الجهاز العصبي، والعكس، يعني من الجهاز العصبي للجسم بكل أعضائه طبعا ومكوناته. يعني الجهاز العصبي ده زي ما بيرسل بيستقبل كمان، فخليك فاكر الحتة دي كويس. طيب في حالة توقف هذه الخلايا عن العمل لأي سبب هيحصل إيه؟ هيظهر أعراض إما نفسية أو جسدية أو حركية واضحة جدا على المصاب. مثلا لو حدث إصابة ما أوقفت خلايا في الفص الشمال للدماغ في منطقة مسؤولة عن حركة الرجل اليمين مثلا، هيحصل خلل في إرسال واستقبال الخلايا بتاعة المنطقة دي والمسؤولة عن العضو ده. فيحصل إيه بقى؟ ممكن في البداية كده تكون حركة لا إرادية، ارتعاش أو اهتزاز كده، ثم تتوقف الرجل دي تماما عن الحركة، يعني يحصل لها شلل. ولاحظ مش شرط تتوقف الرجل دي بسبب إصابة خلاياها اللي في الدماغ أو المستوى الأول للجهاز العصبي، إنما ممكن يحدث الخلل ده في المستوى الثاني للجهاز العصبي وهو النخاع الشوكي أو الحبل الشوكي. يعني المهم النتيجة إن الرجل دي اللي المفروض تتحرك أصبحت الآن لا تتحرك، مشلولة، يعني ربنا يحفظنا جميعا. وده بسبب عدم عمل الخلايا المسؤولة عنها في الجهاز العصبي بطريقتها المعتادة زي ما وضحت. طيب أنا عايز أقول إيه بقى؟ عايز أقول إيه اللي يحصل لو عكسنا الفكرة دي. يعني الأمر الآن مش هيصدر من الجهاز العصبي للجسم وباقي أعضائه، لا، إنما الأمر الآن هيصدر من الجسم أو من بعض أعضاء الجسم ده للجهاز العصبي. أوضح أكتر، يعني جسمك الموضوع في قالب معين زي وضع الجلوس والبراناياما والمانترا والطقوسية دي والمحتوى الإيماني كمان، وأكيد وقت ومدد الممارسة الطويلة دي وغيرها من مظاهر القولبة دي. الوضعيات المطولة بالقولبة دي كلها هي عبارة عن نموذج بيرسل أمر قوي جدا للخلايا العصبية المسؤولة عن حركة وحالة أعضاء الجسم. الأمر ده هيأثر على الخلايا العصبية وكيمياء الدماغ بالتأكيد، وبالتالي هتتغير الحالة المزاجية وتصبح مضطربة
مضطربة، وكمان الحالة النفسية هتتغير وتصبح برضه مضطربة. فالأمر الصادر من قولبة الجسم دي بيرسل للخلايا العصبية المسؤولة عن حركة بعض الأعضاء مثلا، بيرسل لها أمر بالتوقف، يعني بالتوقف تماما عن دورها وإرسال الإشارات للأعضاء أو المناطق المسؤولة عنها دي. يعني كأنك بتقول للخلايا دي بليز توقفي عن قيامك بالدور المطلوب منك لهذه الأعضاء، لأن الأعضاء دي الآن مشلولة. واخد بالك انت؟ ده معناه انك بتوقف متعمدا عمل جزء كبير جدا من خلايا جهازك العصبي، يعني بتموتها وقتيا كده، وبطريقه الدماغ نفسه مش مستوعب هي بتحصل كده ليه وازاي. وكأن لسان حال الجهاز العصبي بيقول هو انا مخلوق عشان اعطي اوامر بالحركه اللازمه للعضو ده، ولا عشان انت تيجي تعطل لي الاوامر دي بطريقه انا نفسي مش فاهمها؟ لان الجهاز العصبي يا اخوانا بتاعنا ده وقتها بيقرأ ان الاعضاء اللي مطلوب منه ان يتوقف عن ارسال الاشارات لها، او الاعضاء اللي مش بتتحرك دي وفي وضع سكون تام والمدة الطويلة كمان، بيقرأ انها موجودة حقيقة، يعني مش مبتورة ولا مقطوع حتة منها حتى، ولا حتى وصلت له اشارات ان في اي عضو منهم محتاج تدخل مناعي من الجسم، يعني عضو بيهاجم من فيروس او من شيء ومحتاج تدخل مناعي. انتوا واخدين بالكم؟ وفي نفس الوقت كمان الجسم مش في حالة السبات المتعود عليها، يعني الجسم مش نايم كمان. انتوا واخدين بالكم جهازنا العصبي بيتعامل ازاي مع هذه القولبة العجيبة؟ فالجهاز العصبي كأنه بيقول هو ايه اللي بيحصل هنا؟ والحقيقة اللي بيحصل هيوضحوا حاجة واحدة بس، هي مقاصد الملل دي من تلك الممارسات. فمقاصد هذه الملل من الوضعيات المقولبة دي من الآخر كده يعني هي محاولة تغيير فطرة جسدية، بل التأثير على عمل خلايا الدماغ والحبل الشوكي، يعني يجعلوا من جلوسك الدائم ده ولي أطرافك كده بالطريقة العجيبة دي هي سبيلك الوحيد لإحساسك بالراحة ولراحة جسدك بالعموم، بل لروحك المزعومة عندهم بالآطمة. وبيستغلوا بعض ما يجهله الناس عن تسلسل ودور ووظائف الجهاز العصبي مع الجسد في تزييف حقيقة نواتج ممارستهم دي. يعني لما انت تسمع مثلا ردود افعال اللي مارسوا هذه الممارسات انهم يا سلام قد ايه يعني ارتاحوا ولا حسوا بالسلام الداخلي، ولا تشوف الكونداليني مثلا دي واحد بيعمل هذه الحركات والتصرفات العجيبة يعني واللي كمان مش مفهومة بالنسبة لك، فتحب تجرب احساسهم ده وتظن ان هناك حقيقة ما فيما يقولون، والحقيقة هي انك انت اللي تجهل تصرف الجهاز العصبي مع الناس دي كلها بسبب يعني الوضع المفروض عليه جبرا ده. خليني اوضح اكتر واثبت لكم في نفس الوقت. ممارسة اليوجا الكونداليني دي مبنية زي ما فهمنا على تحريك طاقة مزعومة من أسفل العمود الفقري عند العصعص كده، إيقاظها وتحريكها إلى أعلى قمة الرأس. وعشان يتم هذا التصور المزعوم اختلقوا زي ما قلنا برضو نظام طاقي سموه بالجسم الأثيري، ووسطوه كده بالشكرات بتاعتهم. لاحظ بقى ليه النظام الطاقي الشكراتي ده مش موجود إلا حوالين العمود الفقري والدماغ بس. طيب أسألك بطريقة تانية، ليه أصلا الكونداليني يوجا دي فكرتها مبنية على تحرير الطاقة المكبوتة المزعومة الأنثوية بتاعتهم دي وتحريكها كده حلزونيا أو التفافيا كده من أسفل العمود الفقري من عند العصعص برضو حتى تستقر أعلى الدماغ؟ اشمعنى يعني المنطقة دي؟ ليه ما كانتش الشكرات يعني بعيدة شوية كده عن العمود الفقري؟ تعرفوا ليه؟ بص معايا كده في الصورة التشريحية دي. الصورة دي بتعرض الجهاز العصبي للإنسان كله. ركز كده في الصورة دي. خدت بالك انت من حاجة هنا؟ لاحظت شيء يعني؟ الواضح جدا ان امتداد الجهاز العصبي بتاعنا ده من الدماغ او الجمجمة يعني لحد العصعص تحت بالظبط. ده حتى تقسيم المناطق لو تلاحظوا الوظيفية للخلايا العصبية على امتداد العمود الفقري ده هي نفس الأماكن اللي وضعوا عليها الشكرات بتاعتهم. خدت بالك؟ حرفيا هي كده. كل قطاع زي ما انتم شايفين كده متحكم عصبيا في مناطق معينة بالجسم. هم بقى حطوا على كل قطاع أو كل قسم كده شكرة من شكراتهم. انت فاهم بقى معنى الكلام ده ايه؟ معناه يا سيدي ان الممارسات دي حقيقة هي
محاولة لإدخال جهازك العصبي ده في حالة وظيفية معينة من خلال إرغامه كده على إيقاف وتعطيل وظيفة جزء كبير جدا من خلاياه حرفيا، وتركيز نشاط عمل الخلايا العصبية في الدماغ على مناطق معينة أخرى، ومش بس تعطيل جزء من الوظيفة الفسيولوجية لخلايا الدماغ أو الفعلية، لا، إنما زي ما عرفنا قبل كده كمان تفريغ الدماغ من الأفكار حرفيا، وده بعد تاني للتأثير على الجهاز العصبي. واخد بالك؟ دول بيحاولوا يحوطوا جهازك العصبي كده بالقولبة المفروضة بتاعتهم وبكذا بعد كمان. طيب هم ليه بيعملوا كل ده؟ سؤال حلو. أجاوبك ببساطة جدا، عشان يدخلوا جهازك العصبي في حالة خاصة من اللاوعي، مش الوعي زي ما هما يوهموه، لا، من اللاوعي. انتبه. فحالة النشوة المزعومة بتاعتهم بداية من الاستنارة حتى وصولهم للموكشة أو النيرفانا هي حالة من غياب الوعي المؤقت حقيقة، واللي هي نفس الحالة اللي بيصل لها المدمنين ومتعاطي المخدرات والكحوليات، أو ما أطلقوا عليه يعني اسم مشروبات وعقاقير روحية. ولاحظ هم اللي أطلقوا عليهم المسميات دي، فهم حابين يصلوا بالممارس لتلك الحالة المزعومة أو النشوة يعني من خلال طريقة مختلفة شوية، نتائجها بتاخد وقت أطول، يعني أطول من النتيجة اللي بيصل لها متعاطي المواد الروحية بتاعتهم دي، المخدرات يعني، ولكن بسبب طولها ده إبليس وأتباعه بنوا عليها ملل شرق آسيا دي كلها حرفيا، يعني أسس ديانات على هذه الفكرة. وتخيل قدر الضلال المبين ده. طيب برضو ما قلتلناش يا عم مصطفى ايه اللي بيتم في الدماغ او الجهاز العصبي كله يعني عشان يحققوا الوصول لحالة النشوة. اقول لك انا بقى، عمل بعض الخلايا وايقاف الاخرى على غير عادة عمل الدماغ او الجهاز العصبي قد يدخل الجهاز العصبي ده كله كده في حالة من الهانج. ممكن بسببه يحصل شوية اعراض كده. زي ايه بقى؟ اسمع يا سيدي، سبق وبينا في بعض الجوانب اللي ذكرناها قبل كده طرق كده بتصل بخلايا الجهاز العصبي برضه لظروف ما، زي نقص الاكسجين الواصل للدماغ، وزي الطنين الداخلي والمدد الصوتيه، وزي العزله كمان، وقله التغذيه وغيرهم. ودول بس كفيلين يدخلوك في حاله من اللاوعي، او يدخلوا جهازك العصبي في حاله من اللاوعي او عدم الادراك بما يحدث من حولك. ولكن خلوني ازيدكم وافصل اكتر. اولا زيادة النبضات الكهربائية في الخلايا النشطة المتبقية من الجهاز العصبي، لأن هم وقفوا شوية خلايا في الجهاز العصبي بقولبتهم دي، فاللي باقي بقى من الخلايا دي هيحصل فيه زيادة في النبضات الكهربائية، وبسبب الضغط ده أكيد هيؤدي لتسريب بعض هذه النبضات، فتضرب مناطق معينة في الجهاز العصبي زي مناطق الرؤية أو السمع أو غيرها. نسبة حدوث يعني الحكاية دي كبيرة جدا جدا كمان، فتظهر للممارس مثلا خيالات أثناء الممارسة يظنها كيانات أو كائنات روحانية مثلا، أو يسمع مثلا أصوات خارجية من بعيد بتناديه أو بتحاوره، أو أصوات داخله كمان، صفير بقى، صوت عصافير، أنت واخد بالك زي ما وضحنا يعني قبل كده، يعني حصول هلاوس سمعية وبصرية. وده نفس اللي بيحصل للي بيضربوا العقاقير الروحية بتاعتهم، وكمان ده بيشير إلى حدوث نوبات صرعية وما يصاحبها من تشنجات عضلية أو الشلل أو التصلب أو غيره، يعني زي اللي انتوا شايفينه ده. خد كمان اضطرابات الحالة المزاجية والحالة النفسية للممارس، يعني إما فرح مفرط وضحك هستيري، أو حزن مفرط وبكاء وصراخ هستيري برضو. وعندك كمان اضطراب المشاعر، الشعور بالحب أو الشهوة المفرطة الغير مبررة، أو العكس تماما. حالتك كمان النفسية بتتقلب بشكل مخيف زي ما قلنا بين الاكتئاب والفصام ثم الذهان لغيره من الأمراض النفسية والذهنية، والتي قد تصل بهم للجنون للأسف يعني. وغالبا كل الأعراض دي بيشعر بها الممارس بعد انتهاء هذه جلسات اليوجا بتاعته، وقد تستمر معاه هذه يعني الأعراض إلى مدد غير معلومة أصلا. وعشان كده هتلاقوا فيديوهات كتير جدا من أولياء الشيطان من بتوع الطاقة فيها نصائح كتير برضو وربط كتير جدا للي مروا بتجربة الليلة المظلمة للروح أو الصحوة الروحية يعني بزعمهم. يعني هم بيقصدوا الناس اللي
وصلوا بممارستهم دي لدرجات ونتائج كده يعني كبيرة قوي. وحابب اسمع برضو هل بنفسك. بدأت رحلة الوعي وعم بتطوري بحالك شخصيتك، لكن بنفس الوقت حاسة انك عم تمرقي بشعور يمكن سوداوي او تشاؤمي او حاسة انك من فترة عم بتعيشي بألم كبير، او يمكن حاسة انك فقدتي شغفك للحياة، فيمكن تكوني عم تمرقي بالإشي اللي بنسميه او المرحلة الليلة المظلمة للروح او the dark night of the soul. فهم اوريدي قلقانين من وجود الاعراض دي بعد كل ممارسه بيمارسوها، فده بحد ذاته اعتراف بوجود هذه الاعراض الخطيره واللي هي اعراض مضطربه حقيقه. يعني الجهاز العصبي فعلا حصل له هانج. انت واخد بالك؟ يعني لاحظ كل ما يظهر على ممارسي هذه الممارسات، يوجا وتأمل وكونداليني وغيره من ممارسات شرق آسيا، كل ما يظهر عليهم من أعراض هي اللي بتشوفوها على بعض المرضى النفسيين أو العقليين. يعني هي بالظبط. وعلى كمان اللي بيدعوا إنهم ملبوسين من قبل الجن أو الأرواح الشريرة. وكمان هي نفس الأعراض اللي بتحصل لمدمني ومتعاطي المخدرات بأنواعها كلها. يعني عايز اقول لاي حد يحاول لمجرد رؤيته لهذه الاعراض انه يدعي انها لها علاقه مثلا بالجن ولا بالتلبس ولا بغيره، يعني ارجوك لا تساعد الشيطان اكثر من ذلك. ما في شيء يحدث دون اسباب قدريه متسلسله، وتسلسل عمل الجهاز العصبي كفيل بس لتفسير كل اللي بيحصل ده. لذلك احب اقول الجن يا اخوانا لا يحتاج انه يخليك تعمل الاعراض دي اصلا، فاهم؟ ولو افترضنا انه عنده قدره انه يتلبسك، كان المفروض يعمل لك بقى اعراض تبين ان اللي لابسك ده جن، يطير بيك مثلا او يشيلك كده عن الارض بس 5 سم في الهواء. يعني مش يعمل لك شويه اعراض يعني المرضى العقليين ومتعاطي المخدرات وغيرهم يعني بيعملوها او بيعملوا زيها بالظبط. وسبق ووضحنا الكلام ده في حلقات المس دي، وفهمنا ان هذه الفكره يعني مش موجوده يا اخوانا في ديننا تماما اصلا كده، ان مخلوق يتلبسك. يعني يا اخوانا ده هراء، كلام فارغ. ومن يدعو له يساعد الشيطان في خطته بشكل غير مباشر. واتكلمنا كتير في الموضوع ده، اتمنى يعني ترجعوا للحلقات بتاعته، اتمنى. فبلاش كل شيء يا اخوانا تلزقوه كده للجن، الله يهدينا جميعا. يعني الموضوع ما له علاقه بالجن بتاتا، ولكن له علاقه بالشياطين بس في جزء بسيط ومعروف ومعتاد كمان، وممكن يعمله الشيطان مع اي حد بس بشرط واحد فقط. يا ترى حد فاكر هو ايه الشرط الوحيد اللي الشيطان يقدر من خلاله انه يصور لك ما يريد يعني من خططه؟ فاكرين؟ اكيد هو غياب الوعي. فالشيطان عشان يمارس خططه عليك ويصور لك ما يريد لازم تكون انت في حالة من اللاوعي، فاقد للوعي، يعني في غيبوبة بقى، سكران، نايم، مجنون، عندك مرض عقلي، ذهان، فصام او غيره من الامراض التي قد يغيب فيها التمييز نوعا ما، او لما تكون انت في قمة كده غضبك، او اخيرا تحت تأثير مخدر ما او مادة روحية يعني زي ما بيحبوا يسموها جماعة الطاقة دول. خدت بالك؟ يعني الشيطان ما يلقي بصوره وتصوراته الخططية على الناس إلا تحت بند واحد فقط، وهو غياب العقل ده. فيصور بقى لضارب عقاقير روحية مخدرات يعني إنه مثلا في كوكب آخر وعمال يتواصل بقى مع مخلوقات فضائية، أو للي سكران إنه في قمة النشوة والسعادة أثناء دهسه كده لواحد بالعربية اللي هو راكبها، أو للي شارب الايواسكا ان العوالم بتختلط عليه ويدخل بقى في بعد ونفق دودي كده زمني جديد سافر بيه من الماضي وجابه من المستقبل في نفس الوقت، واخد بالك؟ او حتى للي وصل بممارسته لممارسات من شرق اسيا دي زي اليوجا وبالخصوص الكونداليني لدرجات النشوة بتاعتهم استنارة بقى وموكشا ونيرفانا، فراح في نوبة من غياب الوعي المؤقتة كده بسبب القولبة اللي حكينا عنها والجوانب بتاعتها كلها. فصور له الشيطان من الصور ما ظنه البعض ارتقاء بقى روحي ولا تواصل طاقي او انفتاح على الحقيقة المطلقة او تواصل مع الانتيتيز او الكيانات المزعومة عندهم، وفي الحقيقة هو من تصوير الشيطان. يعني اللي بيحصل له ده هو بالضبط اللي بيحصل للنايم اثناء نومه، يعني في الحلم لما الشيطان يعني يقود الحلم
الفيلم ده ويبتدي يصور له كده حاجات. وفي نفس البند ده وهو غياب الوعي والإدراك أو غياب العقل المؤقت، يعني هو نفسه اللي بيستغله الشيطان برضو مع اللي بيمارس التريض والخلوة. واخد بالك انت؟ ودي ممارسات بيمارسها بعض الفرق الإسلامية على إنها يعني سبيل للولاية وللكرامة وما إلى ذلك من ادعاءات. والحقيقة ممارستهم دي هي مجرد اقتباس كده من ممارسات ملل شرق آسيا. هوضح مين اللي نقل لهم هذه الممارسات، بس يعني مش الآن، قدام إن شاء الله. المهم دول كمان بيصلوا من خلال ممارستهم دي إلى حالة من فقدان الوعي المؤقت برضه، وسبق ووضحنا تفصيل ده حرفيا في أول حلقة عملناها زمان. أيوة دي تمام. فيجي هنا بقى كالعادة دور الشيطان ويوهمهم بقى بالولاية المزعومة ولا التواصل مع المخلوقات النورانية ولا الروحانية ولا ملوك بقى الجن ولا غيره. فكل اللي بيحصل في كل الحالات دي ما في تواصل أصلا مع الجن ولا الكيانات ولا الانتيتيز ولا أي مخاليق أخرى. كل اللي بيحصل مجرد صور ورؤى يلقيها الشيطان لمن هو في حالة من غياب الوعي. فهمتوا؟ يعني في حالة من اللاوعي فقط. فأظن الآن نورت معاك يلي تدعو وتؤيد إنهم بيتواصلوا مع مخلوقات أخرى، هم يقولوا عنها entities أو كيانات يعني، وإنت تقول بقى عليها جن، وعمال تؤيد بشكل غير مباشر الفكرة الأم اللي الشيطان عايز كتير من الفضوليين ومحب التجارب يعني الوصول لها، وهي إن في نوع من أنواع الاختلاط كده بين عالمنا وعالم غيبي، عالم غير مادي، عالم روحاني كده. والعالم ده طبعا عليه الكثير من الادعاءات، واللي اكيد اي حد مننا يعني يحب يكتشف ابعاد الادعاءات دي ايه، مش الفضوليين وبس. بصراحه اكيد نورت معاك وعرفت ان الاعراض اللي انت بتفتكرها يعني تلبس من الجن دي انها مش كده خالص، انما هي اعراض بسبب تعامل الجهاز العصبي مع الوضع المقولب اللي فرض عليه ده. اتمنى اكون ساعدتك يعني في الوصول للحقيقه الصحيحه، وانك تبدا يعني ومن الان انك تعمل على نشر الصح وتكف كمان عن نشر الخطأ. أتمنى ذلك يعني بصراحة، وأحب أفكرك بما نتفق عليه، وهو أننا في خندق واحد ضد هؤلاء القوم اللي هم يعني بيروجوا لهذا الشرك المبين. طيب آخر جزئية عن موضوع يوجا الكونداليني ده هو أن الأطباء الغربيين لما درسوا كل الأعراض الناتجة عن الممارسة دي يوجا الكونداليني يعني حطوها كده في سندروم أو عملوا لها متلازمة واحدة وسموها متلازمة الفيزيو كونداليني. أنت فاهم معنى انه يخلوها متلازمه يعني ايه؟ يعني دي حاله مرضيه ومحتاجه لعلاج. انت واخد بالك؟ فمش محتاج بعد كل التوضيح ده اقول هم عملوها متلازمه ليه الان، صح؟ اظن وضحت. طيب يا حبايبي الحلوين، انا ليه اتكلمت عن التفاصيل دي كلها؟ ليه؟ عشان تفهموا ايه اللي بيحصل بالضبط وبالتفصيل الممل كمان، وقد ايه الموضوع ده بالنهج ده المتبع فيه يعني له تأثير واضح على جهازك العصبي، وكمان بطريق وبسبل شتى عشان يوهموك في الاخير انك تواصلت مع الكيانات او ارتقيت بأتمتك دي او روحك الفردية، وتصدق ان في طاقة بقى كونية وان فيك جزء من الاله، وتشرك بالله الها اخر وانت يعني لا تدري، بل تشرك معه قانون جذب وطاقة كونية وألوهية منقسمة بداخلك، وأن لك القدرة بل أنت الإله نفسه زي ما بيقولوا لك، وتظن أن الله طاقة والدين هو أنت وما تريده من رغباتك المادية الفورية، زي ما هم بيروجوا لك دايما كل حاجة هتوصل لك في نفس الوقت، بس فكر في الحاجة هتجيلك، وقانون الوفرة وقانون مش عارف إيه. تسمع انت الكلام ده صح؟ وغيره بقى من المعتقدات اللي في اخر المطاف هتلاقي روحك مؤمن بيها كلها وبتنكر اي شيء ضدها، ودي بقى المصيبة العظمى. فهمت؟ واحنا وضحنا امثلة اثناء حديثنا في الحلقتين دول. أظن كل من يمارس هذه الممارسات في كل جملة سطر اتكلمت بيه أكيد انتبه لشيء ما كانش واخد باله منه أو تفصيل ما سمعوش قبل كده. حبايبي ربنا مش خلقنا عشان نقعد نتقرفص كده مكاننا ونثبت على وضعيات غريبة عجيبة كده، لا أبدا، خلقنا عشان نتحرك ونمشي ونقعد ونتكلم وهكذا، وعمل لنا وقت واحد للراحة ثابت كل يوم وفطر كمان، وهو النوم. ربنا قال في الفرقان
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وقال في النبأ كمان وجعلنا نومكم سباتا، يعني مش اليوجا ولي الأرجل كده وأعضاء الجسم غصب عنها هو سبيل السعد والهنا لصحتنا البدنية والعقلية كما يدعوا هؤلاء. فلو كان يا حبايبي في جلوسنا لمدة طويلة كده أي فائدة لازمة يعني للجسد أو للذهن، لكان الله سبحانه وتعالى أول من أمرنا بها. لازم توقنوا بآيات الله يا أخوانا، ربنا مش هينسى حاجة. انتبهوا للنقطة دي كويس. انتم بكده ما قدرتم الله حق قدره، انتم مخلوقين في احسن تقويم، يعني مش محتاج شيء اضافي عشان تحسن من وظائف هذا الجسد ولا هذا العقل، فقط نفذ ما طلبه الله منك. انت مش مريض اصلا عشان تدور على التحسين ده، فهمت؟ حتى لو حابب او في بالك كده تقول يعني يا مصطفى ما هي اليوجا عباره عن تمارين استطاله بس بتاخد مده اطول شويه، هقول لك المختصين في هذا المجال يحذرون اصلا من الافراط في مده تمارين الاستطاله اللي انت بتقول عليها، لانها تؤدي الى مشاكل في العضلات وبالتالي تؤثر على جهازك العصبي برضه. انتوا واخدين بالكم؟ وده هنوضحه قدام كمان وتفصيليا ان شاء الله. فانتبهوا، انتم بكده يا اخوانا على ضلال مبين، فانتبهوا من ان وعلى هذا الضلال المبين. اللهم هل بلغت؟ اللهم فاشهد. ده كان يا حبايبي كل شيء كده عن الكونداليني يوجا وعن تفسير كل الأعراض المدعاة على ممارسة هذه الفلسفات يعني، وتفصيليا كمان، ومش فخرا يعني، لكن حقيقي مش هتسمعوا هذا الكلام عند اي منتقد ينتقد هذه الممارسه. انتبهوا بجد، الموضوع جدا جدا خطير على ايمانكم اولا، وعلى اجسادكم ثانيا، وعلى جهازكم العصبي ثالثا. بس كده. فأتمنى أكون يعني وفقت في هذا العرض النهاردة، وأتمنى أكيد يعني إنها تكون نورت ليكم طبعا وللفريق اللي معانا في نفس الخندق. وطبعا ما ننساش نقول من هنا بقى للجلسة اللي جاية إن شاء الله أتمنى لكل واحد فيكم كده كل الخير والهنا والصحة يا رب، وما تنسوش تدعوا لي باللي تحبوه، وشكرا ليكم.